اليوم عمتي ام المرة تبوع لي صفيح، كل ساعة تقول لي بطلت عمه. ابو عراق. اه. ليش ما نلعب انا وياك؟ ايش نلعب؟ يعني تسالني واسالك. يعني تطقين علي واطق عليك؟ لا. انت حياتك نفسك. إيه، اسالني واسالك. انا شو اسالك؟ ما عندي سؤالات. ما عندك. لا. أبو انا عراق، يعني شو اعرف عن المرأة؟ انا ام الصالون. عمرك ايش قد؟ عمري 28. نعوفك الجعل. متزوجة لو single؟ ابد ابد، فارغة كلش. قنينة، شنو السالفة؟ فارغة؟ شباب كل يكبس. عقيل، انت تحب كوك؟ شنو السالفة؟ كوك. ها ابو عراق. عقيل يحبك لو انت تحبينه؟ سولفيني. حب بالعكس جميل. لا عادي، ما تكذب، يعني لو عندي شيء كان قلت. شنو رايك بعقيل؟ والله خوش ولد. رحم الله والديك، شي يمشي بالفواتح بالاعراس او كذا.